مرحبا بكم الناس الكل في لاباب تاعنا. اليوم باش نعملو ريفيو صغيرة على كلكو كونسونتري البارتي الثانية بلوتو من لي كونسونتري دو شي كلاودز اوف لولو. قداش عندنا؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 على دي 10 كونسونتري افوار. بون فما اللي عجبني، فما اللي عجبني اقل، فما اللي ما عجبنيش. فوالا. صحيح عندي تو مده ما هبطتش لي فيديو، خاطر لهيت شويه، عندي شويه خدمه وعندي شويه وراق نحضر فيهم. بريف، باش نبداو بالواحد. انا كيما تعرفوا مره اخرى خديت ناخذ دي سامبل ان فيت جوست فيها 2 مليلتر ونزيد عليهم الباز 8 انفيرون باش يعطيني هذا 10 مليلتر هكايا معناتها صغرون. نجرب الدقايق قبل ما نشريه معناتها. فوالا. حاسو نبداو بالاولاني اللي هو هذايا لو 999 ولا تريبل 9 ولا جو با، انا حاسيلو 999 ولا تريبل 9 كما تحبوا. كي نشوفوا ليتيكتاج نتاعو نلقاو فيه تصويره تاع ميلفوي، نلقاو ديسكريبتيف نتاعو، نجربوه ونعطيكم رايي. Alors, descriptif. Une petite pâtisserie composée de plusieurs couches de pâte feuilletée croustillante, recouvrée généreusement de crème pâtissière, terminée par un glaçage sucré. حاسيلو هذا معناتها من الاخر على الاخر ميلفوي، معناتها واحدة دايم تاع ميلفوي. فوالا. بون حطو شوية، بدلت الكوطون نتاعي وكل شيء، كوطون جديد. نجربوه على الجوش، اطلع. فوالا، نجربوه ونعطيكم راي. نغفلو محلولين افون كالعادة. et c'est parti. Alors, قداش عنده توا هذايا اون ستيب؟ يمكن 2 سمان. هما في لي داي نتاع كلاود اوف لولو نورمالمون يقول لك ان موا في لي غورمون، معناتها تخليه ان موا قاعد الكيل بعد ما تخلطو. ان توكا بعد 2 سمان نحسو نحسو الفاني، نحسو الكلاساج، نحسوه شويه. عرفت الكلاساج اللي فوق الميلفوي هذاك البات هاك السكري هذيك نحسوه. باغ كونطخ كي جربته اول نهار معناتها تحس كان الفاني، معناتها بعد ما جربت، بعد ما حطيته ديريكت في الباز وجربت تحس كان الفاني. اما تو بديت تحس اكثر الكلاساج. فما تحس برسمي، فما تاع ميلفوي. اما يظهر لي 2 سمان مازال بكري عليه. هذا لازم مينيموم ان موا. فما ما تعمل، فما ميلفوي كان مش خايب هذايا. مش السكري على الاخر معناتها اللي تفد منه الليكيد. نو صافا خفيف. فما ساعات تلقى الليكيد تلقى سكري اللي نضعيفو معناتها. ان فات كي تجبد فما في الاسبيراسيون تحسك الكلاساج الفوقاني هذاك تاع ميلفوي، في الاكسبيراسيون تحس مطعم اكثر الفاني وك الكريم نتاع الكريمه نتاع الميلفوي. البات فوتي ليجير على الاخر، خفيفه على الاخر. كل كا هما كل بات وكل الحكايات هذوك كذا. فما كيما كلي توست وكل جربناه مره اخرى. نحب الوقت كمان هذاك ماتوراسيون باش تحس اكثر معناتها هذاك البات فويتي والتوست كل مالك نحب لهم وقت. مش خايب هذايا، تنجم تفابيه معناتها نهار كامل خفيف ومش كل تحفو. باغ كونطخ انا يمكن نحطو كونسونطري في 20-25%، جو ne pense pas, mais 20 ça va هذايا pour ma part. انا خاطر مثلا نفابي على فول فيجي. فوالا، هذايا 999 ولا تريبل 9 ولا كيما تحبوا نتوما. فوالا، حطوه دو كوتي. تو بعد نعمل كلاسمون صغير نشوفوا شنو يعجبني وشنو
ما يعجبنيش. باهي نحي الكاب نشيحو كل القطن. حضرت شويه اللي زيتون هوني ثم بعد نجربو عليهم الباقي. فوالا هذايا سيدي تريبل نوف. نتعداو لهذايا كيك اساي. هاكا تشوف التيكتاج ظاهرة معناتها كيك فما دي بتي مش مفتي دوري اساي معرفش شنيا أول مرة نسمع بيه دي بي ولا حاجة هاكا. فاصون في التيكتاج راك تشوف التيكتاج تفهم شنيا فيه. بريف أنا عمري ما ذقت منه في ليكيد معناتها لي بي هذوما ولا شنيا هاكا ظاهرين. باهي نقرا ديسكريبتيف. Alors, un cake blanc au lait d'avoine parfumé avec des petites baies. Ah, des baies en fait. Fruits du palmier venu tout droit du Brésil. J'aime le Brésil. Goûtez-le et vous serez touché par le seul effet secondaire constaté jusqu'à aujourd'hui, l'addiction. Voilà. Bref, le cake. Ah ça, en fait, ça, la cake, des bébés, ما نعرفهمش apparemment Brésil ولا شنو. هادي انا نجربوه. تك نرويه. مازلنا على الجورج. تك اير فلو اوفير ا فون et c'est parti. بنين هذا. هذا الفاب نتاعي على الاخر هذا تحفون ياسر فرانشمون. الوغ في الاكسبيراسيون تحس الكيك على الاخر بالحق تقول كيك فهمت كيفاش عمل باش يجيبوا كيك بالضبط كيف عملوا بسمين هذايا. تحس على الاخر الكيك في الانسبيراسيون تحس مطعم البي هذايا. ماهيش ميرتي ماهيش فرومبواز فما شويه كلاسيديتي نتاعها. انا عمري ما ذقتها معناتها في الدنيا تبعتكم في الريفيو معناتها نتاعي اول مره هذا نذوقها ما عرفاش. وي تحس هكا لاسيديتي شويه جاي اونتر الميرتي والفرومبواز معناتها لا ساي هذا. هذا ياسر بنين فرانشمون هذا عالمي ممكن ناخذ منه هذا كيك اساي. هذا يبني ممكن نخليه شويه بعد موا يمكن يخرج اكثر مطعم الكيك. فوالا هذا كيك اساي سيدي. اما جاب اخر على ما هيك. بنين ياسر هذا عجبني. باهي هذا كيك اساي. شايفو هاكا الكوطون نقعدو ديما على الكورج من بعد نتعداو الاخرين. دخنت الدنيا. باهي نتعداو اللي بعدو لو سبيكتر. ولا سبيكتر هذا فيه ميرتي هذا باز تاك فيه هذا معرفش شنو مبلبزة وجهها. نقرا ديسكريبتيف. Spectre Sidi, tarte myrtille agrémentée d'une petite note meringuée. Myrtille meringue. Tarte myrtille meringue. Voilà. كالعادة تك نبلعوه بالليكيد نخلوه كالعادة محلول أفون نجربوه. ميرتي ديريكت. فرانشمون نحس كيف الميرتي كذا توا بور انستون شويه كالمورانغ هذيك الكريم البيض هذيك اللي عملوها بالشاليمو من فوق. كيف عملوا 2 سمان هذي كل مع بعضهم كلهم 2 سمان. مي ميرتي اكثر حاجه نحس فيها تو ميرتي خفيفه. باغ كونطخ ميرتي بنينه برشا ماهيش السكري على الاخر. نزيدوه
ابخي انتو البالي معناتها انت كل مره تنجم تحطوا على الجورج يجيك حاجه، تحطوا مثلا على واسط النو يجيك حاجه اخرى. هذه بحق هذه جربتهم كل مره تخرج لي حاجه. ان توكا توا اللي كي فابي الانسبيراسيون مختي، الاكسبيراسيون تحسك المورانغ هذيك بنينه برشا. يتعدى هذا مشكل حاجه معناتها اكسبسيونيل، يتعدى بابا ميختي مورانغ ضغط. ما حسيتش بلك شي كي تقعد اكثر تحس ضغط. مش حاجه معناتها اكسبسيونيل، حاجه سامبل ميختي مورانغ فوالا سامبل كوا. تعديو اللي بعدو، اللي بعدو لاموندين. اموندين هكا ظاهر معناتها فيها اموند. شوف التصويره تقرا هوني اموند بوار تارت اموند بوار معناتها لاموندين. قرب الواحد نقرا ديسكريبتيف. Tarte garnie d'une crème à base de lait concentré, lait concentré, poire bien juteuse, le tout parsemé d'amandes effilées. Lait concentré, poire, amandes. هذا شنو نقول في الديسكريبتيف. باش نبدل الكورج نحط واحد اخر، يمكن بعد نرجع الكورج نجرب واحد اخر. شنو نحطو توا؟ نحطو كالغيكور نشوفوه. هذا ما عجبنا بيه. lui gorge un tout de côté. Coton je dis tac فرد كاي ديما كلابتون اني 80 جوست ساعات نبدل نزيد تور ولا نقص تور. هذا فيه قداش 1 2 3 4 5 تور. داك هي سي ريكتيف كوم فيل هنا. نحط التوب كاب ونجربوه. نطعم بوار ديريكت. شويه بركه اموند. En fait, oui, l'expiration dit que l'amande ou lait concentré, fait l'inspiration dit que le poivre, tarte pas trop. عاود له بالله. ديما الفلو محلوله فوق. بيان غورمون. اللي يحب البوار يتعدى على الاخر بنين، ماهيش كورونت البوار، ماهيش ضعيفه معناتها سكري برشا تحفونه على الاخر. وي خا مش باهي معناتها، مش باهي معناتها نقص البات هذيك. عندي مشكله مع التاخت هذيك، ما حسش حتى تقول لي تاخت كان لوني ناحس فيه التاخت لوني ناكل شفناه لا مش شفناه، مش لوني تشوفوا اليوم تحس بالحق التاخت نتاعو ما فهمتش كيفاش يعملها. باغ كونتخ هذايا التاخت ما نحسش، مانيش حاسس فيها برشا، كنت خاطر جمعتين. سينون البوار ou l'amande ou le lait concentré كيما قلت لكم inspiration amande ou في l'expiration lait concentré لا plutôt l'inspiration poire, l'expiration lait concentré ou شوية amande. Mais c'est une vape douce, il est doux le liquide تحفون برشا. مش خايب اللي يحب المغروم البوار في الليكيد يصدم عليه، هذا مش خايب. نحطو دو كوتي. نتعداو نبني نشيحو نتعداو للماد بوب.
trouve caramel ou popcorn. Popcorn caramel. Voilà, je trouve le descriptif. Pop, tac. Le lot revisite le popcorn à sa façon, accompagné d'un délicieux caramel beurre salé. Ok, caramel beurre salé du coup. Ok, je fais popcorn caramel moi. Voilà. Je trouve que c'est facile. Tac. D'abord de liquide. Tac. Tac. Et voilà. Déjà chelou nous كيفاش. نزيد فيه ضربة الكويل معناتها نقص الكويل على الآخر. Et c'est parti. بنين ياسر هذا. كراميل بنينة. صحيح كراميل بور سالي بالرسمي معناتها تحسك مش كراميل سكري على الآخر. تحسك شوية السالي نتاع الكراميل. تعجبني ياسر نموت عليها. بوبكورن حاضر زادا. اما ذوما لي بوبكورن اون جينيرال يقعدوا لازم برشا ستيب. انسبيراسيون بوبكورن على الاخر، ليكسبيراسيون تحسك الكراميل بور سالي معناتها كيما الديسكريبسيون بالضبط. هدايا بنين هدايا يتعدى. هدايا مات بوب اوكي. نعمل ضربة اخرى. بدينا على الاخر. اوكي نحيو الغيكار ونحطو نحط برا الواسبرانو. هاي نحطو الواسبرانو. فوالا قطن جديد ونتعداو الاونانا ليم ولا لايم ليم. فوالا كيما تشوفو كاين تارت مورانغي. هذيك المورانغ اللي نحكيلكم عليها الكريم هذيك من فوق تاك ضربه شايمو بالنار تعطي كولور هذيك. هي خرجت لونينا سيترون هذايا لونينا ليم. لونينا سيترون تنصحكم بيه بين على الاخر. هذايا ليم نيو كويل. وي تاك اي سي بارتي. تاك اوكي بس يلا هاي نحطو نخفلو اوفير افون نجربو. بدين ياسر. en fait اللي يعرف لونا سي لا ميم باز يظهر يعرف لونا سي لا ميم باز. tarte au citron, ok, tac. Oh, le citron noir en fait, ça y est, j'ai l'eau. Fait l'inspiration en face au citron, fait l'expiration de la meringue bien à l'akhar. هذا تحس المرانج اكثر من الاخرى كالسبيكتر اللي شفناه اكثر من هذاك قالك تاختو ميختي مورانجي. هذاك تاختو ليم مورانجي. باغ كونطخ هذاك تحس المرانج اكثر. انا تعجبني برشا. بدينا على الاخر ولينا ليم الكومون داك مش كسكري على الاخر. يظهر حتى هذا 15% يمشي. هذا 15-20% الميلون في الكونسونطري سافا. يظهر بلوس يولي كورون يولي عايف. الكورون باسكو عايف ولا كيفاش يقولها. بدينا دايرو لنا ليم بدينا على الاخر. اللي بعدو نكملو اللي بعدو نكملو على الواسب نتعداو الاي تايجر. بون هاكا فما سيترون نكملو في السيترون. فما دي سيريال هاكا على جنب. النمر هذاك باش نشوفو بابيو. فوالا نقرا ديسكريبتيف. Le Tiger, un début de journée gourmand, une association de céréales fruitées, citronnées et de crunchberry. Crunchberry, on a que céréales, comme crunchberry, céréales. Les céréales, comme que le berry, je crois que je crois
plonger dans un grand bol de lait vanillé. Les céréales, les baies, citron et du lait vanillé. Voilà, شايفه. قطن ونعطيوه. تاك. Voilà. ناخدو محلول لافون كعادة. Et c'est parti. ولا بينا. Il est plus complexe que l'onena. Citron, oui, l'acidité d'un citron, les céréales légèrement, le vanille. Le vanille fait l'expiration, c'est-à-dire, pour l'inspiration, on trace le citron. Les citrons ou que les baies, comme l'acidité de les baies, مع الcitron. تعرفون هذا يعجبني على الاخر. En fait, j'ai créé des céréales, des baies هذوك كيما ولا يشبه شويه هما في المطعم تاعك اللي بيه يشبه شويه لهذايا هاك العصاير عرفت يجي فما شويه مطعم تاع اللي بيه هذوما تاع الكاليتي هذيك خفيفه بنينه هذايا تحفون فهمت ضربه اخرى بنين على الاخر هذا في الكلاسمون بعد واحد باش يحير هذا تحفون هذا نتعداو اللي بعده تحفون اوكي نتعداو اللي بعده نحيو وسط نانو ونحطو السكات تتكا على جنب ونمشيو للسكات السكاكين كويس جديد. الوغ اللي بعده لانوبيس ولا لانوبي شكون. الوغ نقرا ديسكريبتيف كتشوف في الاتيكتاج تلقى شويه معرفتش هذيك الفلون بور دو كاكاوات هذيك باز ضارة يمكن شويه فاني مشي با شويه فاني هكا على اليسار نقرا لانوبي سيسيليان flan, beurre de cacahuète, crème onctueuse et velouté. Du coup, flan, normalement on a le flan, le beurre de cacahuète. يلا نبلعوه بالليكيد نرويه تك تك. حبيت نجربو في الاخر هذيك كاكاوات خاطر الكاكاوات يشد يكبش برشا في القطن معناتها عرفت كان باش تبابي كاكاوات ومن بعد تحط حاجه اخرى ديما تقعد مطعم كاكاوات في القطن ديما نبدل القطن بعد واحده من الاسبوع. عليه جربوا هذيك اسبيراسيون الاسبيراسيون يجي مطعم الكاكاوات كاكاوية وشويه برك الفلون تخاف الاكسبيراسيون تحس الفلون خلينا نزيدو شويه بالله اخفلو حلوها فون فما مطعم سكريم تاع الفلون فما كاكاوات بنين هذا مش خايب اما نورمالمون لازمو اكثر هذا لازمو شهر هذا يقعد اكثر باش تحس اكثر الفلون هذا. انا حاسب جربت الليكيد اللي فيهم كاكاوات معناتها دوما تحط الداي نتاعك دوما تعمل الداي نتاعك كاكاوات قويه برشا معناتها تبدا ما تخليكش تطعم شيء معاها معناتها فهمت قد ما تخليه ستيبي قد ما خير قد ما يخرجوا لي زاغوم الاخرين معناتها. معناتها هذا بنين اللي يحبوا كاكاوات بنين ممكن مع قهوه هذا يتعدى قهوه كحله لانوبيس هذا بنين برشا انا نشوفه في الصباح مع قهوه ولا في
بوس كافيه ولا حاجه بنين ياسر. ابخي اللي مش مغروم بيفهم برشا ما يحبوش الكاكاوات في الليكيد يعرضوا لهم معناتها يضر لهم ياسر قوي برشا معناتها كوم فهمت. سا ديبون منجمش لازم نجربوه معناتها قبل ما تاخذوا داي كامل لازم نجربوه قبل. انا بو ما باغ يعني نحب ياسر برضو الكاكاوات في الليكيد. هذايا لانوبيس نتعداو. اللي بعدو 13 تشوف ديتيكتاج فما القهوة هكا لي غراند كافي فما واحد راس شاعل هكا راس سكوليت ولا شنو سينيور دي زانو. فوالا نقراو الديسكريبتيف نتاعو خلينا نعمل جبدة هذا نكملو. Alors le 13 est un café très crémeux auquel nous avons ajouté une petite noisette fraîche pour votre plus grand plaisir. معناتها قهوة نوازيت. من بعد نجرب دي ليكيد معناتها جربتهم باغ اكزومبل على غورج على السيكات وشوف اسكو فما ديفيرونس كبيرة ولا لا ما هضرتش باهي. جربوا 13 إذا نصوروا ضربة الكل اخفلو محلول افو. سي بارتي. هذا يفكرني في ليكيد اسمه لاشوز وقت جربته. هذا قهوة نوازيت في دي فروي كوك معناتها قهوة وفروي كوك. هذا فرانشمون مش بايد عليه جملة بخاص كيف انسبيراسيون تحس النوازيت في الاكسبيراسيون القهوة تجيك. هذا فرانشمون مظهرليش كنت نشوفها بيه ديما. ما نحبش برشا ما تعجبنيش برشا الفاب تاع القهوة انا في الليكيد. القهوة جو بريفير نشربها كون نباتها سينون تولي برشا. كافيه نوازيت هذيك هاي بوف مش ما عجبنيش برشا. تخي دي دي كولور نجم يعجب عباد اخرين يحبوا القهوة. انا جيم با ترو قهوة في الفاب. نتاع اللي بعدو لاغيبول هكذا فريز او كشميغوم. هذاك كشميغوم فريز شنو هذاك فاني شي با فاني نقرا ديسكريبتيف. un bubble gum à la fraise légèrement acidulé. Ok معناتها chewing-gum fraise فيه شوية acidité qui nous rappelle les gourmandises de notre enfance. Ok bon chewing-gum à la fraise acidulé légèrement en avant. هذا برك الكيد اللي قبله 13 ما يخليش برشا مطعم قهوة سينو نجربو على واحد اخر. هذايا عالمي تحفون ياسر. هذايا اكزاكتومون شوينغوم على فريز اسيديتي ليجير على الاخر معناتها مشكل برشا اسيديتي مش شوينغوم على فريز. هذا يحبك الشوينغوم والحلوى في الليكيد يصدم. لاغيبول عالمي هذا بنين ياسر. جربت قبل دي كونسونطري نتاع شوينغوم على فريز مي كلي ديما فما حاجه ديما تحس الفريز اكثر. صعيب ياسر باش تعمل شوينغوم على فريز سورتو. هذا يدخلك الملابار. هذا يدخلك شوينغوم ملابار بالفريز اللي نعملوه. لا عندي واحد جربته قبل. هذا اللي جربته. ارمي ليكيد شوينغوم فريز يطير بيه تيران. هذا لاغيبول يطير بيه تيران ياسر بنين ياسر. بلا خاطر نجربو على وقت نشوفو اسكو يعطي فرق فيه ولا.
نجربوه. لا مش بس شوينغوم فريز ظهر لي اخف شويه على الوصف نانو، اخف الجوم تاع لاسيديتي اخف على الوصف نانو كو السي 4. على السي 4 خير، على السي 4 حسيت كل شيء الفريز لاسيديتي والشوينغوم ياسر بنين هذا لا كيبل باهي. كمان لهم الكل نعملو ان بتي كلاسمون ميم سي فما برشا غورمون فما دي فرويتي فما مخلطين معناتها مي بون. اول واحد هذايا كيبيول عجبني ياسر، عجبني ياسر. اللي بعدو تحفون هذايا زادا مش خايب، كيك اساي تحس الكيك وتحس هذيك اللي بدا هذاكم تحفون. شنو اخر لونينا اكزيكو، حتى هذايا زادك لو تايكا زاد بنين بنين ياسر. اللي مانيش نفابيهم جو نخوا باش نفابيهم هذايا 13 جو نبونس با. سبيكتر عادي عادي معناتها فما ميرتي فما المورال مي بورتون الميرتي تعجبني برشا في الفاب مي بون ظهر لي عادي هذا تو هكايا. من بعد نشوف شنو نقابلو. الماد بوب بوب كورن كراميل اكسلون زاد تحفون. لامونتين انا شو با ترو فان بالبوار مي تعدى فرانشمون تعدى معناتها ما نحبش برشا البوار في الليكيد مي تعدى. هذايا بتات لو غوم تاع لامونت هو اللي عجبني اكثر فيه. الميلفوي ميلفوي لو تريبل 9 هذايا ولا 999 ميلفوي فان غوم تاع ميلفوي هما لازمو اكثر ستيب. هذايا فرانشمون مانجمش نعطي رايي 100% فيه، لازمو اكثر ستيب. حس فماك الفاني فماك الكوش هذيك الفوقانيه نتاع هاكا السكر هذاك الكوش سكري هذيك. ولا نوبيس سي دور سي دور دو فير ان شوا. تاك هذايا وحده ديكو هذايا معلم. تاك هكا هذايا نو هذايا نو. الحموندين سا باس ديكو نعمل هكايا ميلفوي. هذايا منعرفش وين نحطو فرانشمون. لا كيبول لي تخوا هذوما عجبوني برشا زادا. البوب كورن مش خايب هكا نحط هكايا يمكن وي تاك. هذوما زوز ديكو هذايا لا كيبول لي تخوا هذوما بنين. لي تخوا هذوما كيف زادا بنين ظهر يلزم اكثر ستيب. باغ كونطخ هذايا حس بوب كورن كراميل من توا. لاموندين نجم نفابيها مي سون بلوس. فوالا هذايا خويا راي في البارتي الثانيه نتاع لي داي لي كونسونطري نتاع كلاس اوف لولو. عطيت رايي بعد ابخي دي غو دي كول فان سا ديبون كل واحد نجم يذوق نجم يعجبو هذا ما يعجبوش هذا. فما واحد يحب السيترون الاخر ما يحبش السيترون. السيترون فما برشا عباد ما تحبوش. فوالا هذايا رايي فيهم. ان شاء الله المره الجايه في الفيديو الجايه تنساوش تحطوا لي جيم تابونيو حطوا لي كومونتير عطيو رايكم زاد في لي فيديو واش نجم فيديوهات اخرين ان شاء الله. اي فوالا نقول لكم نهاركم زين اي بون فاب.